باجة بينهم. بنادول night انا ارقد. غانم المفتاح، ايه، جعل ربي يشفيه ذا اليوم. باج يوم الاحد تروح البرنامج مرتاح. ودي انا يعني انا ما ودي استضيفكم في القناة كلكم. كيف؟ ارسلكم الموقع اخربها، بس اخاف يسجنوني. وش سالفتك انت وعبد الله الشهراني؟ متخانق انا وياه، ما عاد عندنا محتوى نقدمه، فسوينا إثارة جدل. قلت يا ابو فالح لازم ان نتخانق، بس ما سبني الكلب هذا الحين. هو طولنا، اتفاقنا كان من اسبوع، بس انه ما سبني لذا الحين، يعني ما ادري. صراحة يعني ما ادري متى بنبدأ الهوشة. حنا عندنا خطوط رجعة، اني اتخانق انا وياه ويصلح بيننا مسعود وسعد كذا، يعني تكون حلوة في الاعلام ولا؟ إعلام خبث إعلامي يعني، ولا يمشي إلا على الجهلة يعني، ولا يعني في ناس عاقلين ما راح تمشي عليهم، بس الجهلة يمشون عليهم. حلو والله، سوير شوفنا حلو حلو. ورد أنت تكاك الله يحييك. فاش تجي حاي والله ما أدري يا بشاير الشمري. أضرب. ودي صراحة أروح كأس الخليج يعني في العراق، ودي والله. صارت هوشة. هوشة وين؟ عجبي سنين شنو؟ ما قبت بين من ومن؟ أبهاج الكل عالم. نين اليمين. يا مرحبا يا عين الماء، هذا قدوع يعني تموا الله يحييكم. إذا بتقفل 12 يعني تقريبا 12. فقرة سؤال حلوة، فقرة سؤال بس يا عيال أنا ودي أصارحكم يا ريجين، أحس إن في ناس تتابعني وجاعة، والله إني أقولها لكم وأنا صادق، ما أدري هل أنت نفسي يعني أنت نفسنا آدمي؟ والله أنا صدق، أنت نفسنا آدمي ولا تستحمر؟ يعني أنت أكيد إنك آدمي، يعني مستحيل في حمار يتابع بث ولا يكتب، ما في حيوان يتابع بث. بس انت تستحون يعني في بعض الاوقات، يعني ودك تصير حيوان. توك تدري والله اني صادق يا ولد، يا ولد اطيح في ناس يا ريجيل، يا ريجيل. بقول لكم حاجة يعني، حاجة يعني صريحة. يولد في ناس يولد الله سبحان الله يا اخي، يذر العقل نعمة، نعمة يا ريجي. بجيب لكم الحين واحد، اصيد لكم واحد الحين، والله لا اصيد لكم واحد. هذا يستحمر بس اصبروا. طبعا في واحد يمزح، في ناس تمزح مثل ذا اللي يكتب بهاج وتزوجت تسحب علينا، لا هذا يمزح، يحب يمزح يطقطق عادي. بس بيجيب لكم واحد يستحمر، اصبر. ايه اللي يقول قبيل بهاج متى بتروح لاستراحة احمد رحيم؟ بالله انت كيف كذا انت؟ واحد يقول لي بهاج وش بينك وبين عبد الله الشهراني ما عاد تتصورون؟ بالله انت نفسنا تكفى. انا كيف اقنعك؟ كيف اقنعك انك منتهي؟ انك منتهي. ما ادري من العبين يحسبني بن بطوطة، انا اسير مع المسلمين واعود واروح. روح مع فلان، تعال مع فلان، قروشتني يا رجال، الله يقروشك. بهاج الكل يعرفه. فيصل العلي شيخ النية له لحية، خلنا ربي أكبر. كل شيخ حدث علينا. حليله الشيخ ما قبل. هني قال وش ذا الشيخ، بمسك عليه، ارسلت له ثاني مرة. تكفى يا شيخ اقبل. فيصل العلي تعذر الاتصال بالمضيف في الوقت الحالي. ليه يا شيخ؟ خلني اجيبه اقرا عليكم. بقول يا شيخ انا عندي متابعين مصاخين، ابي لي شيخ يا ولد، وين عينه؟ سالم بن جابر، خلني ادخل عنده عند بث 12، بدخل بقول سلام يا الامير، انا كلموني يقولون سالم بن جابر يبيك. سك عليه، ربه ما يعرفني. يلا يا رب، يلا يا ربنا يكبر. تعذر اتصال ليه؟ ايه في واحد اسمه مصري اسمه عطية عالي، انقبل عنده 7، انقبل روح شيخ. في واحد شيخ اسمه عبد الرحمن الشهراني، يلا يا ربنا يقبل. تكفى يا شيخ اقبل، ابيك تقرا على المتابعين. تكفى يا شيخ. 9 تعذر اتصال ليه؟ عطية عالي إذا قبل، عطية عالي مصري إذا قبل. يا عيال إني طالبكم اطلعوا كلكم البث، ادخلوا بثه كلكم، اصدموه. يعني مستحيل إني يعرفني من مصر، ما يدري إني مشهور ولا يدري وين. يا العالم الضحك بيجي. تك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك الله. زي الحال؟ ازيك انت، عامل ايه؟ ان شاء الله انك منيح. من لا خطر منيح خطر. والله منيح. شلونك يا عطية؟ الحمد لله بخير، الله يعافيك. الحمد لله. من وين يا عطية؟ انا من السعودية. ايش فيك؟ انا استاذنك يا ابو الله عادل. الله يسعدك. اعطيه يعني قلت ما عليه، خلينا نشوف لنا شيخ. ايوه تبي لي شيخ يا ريجي. بهاجم.